طريقة تحضير الكابتشينو الرغوية بهذا الشكل بإضافة المقادير: كوب من النسكافيه، كوب من السكر، وكوب من الماء بدرجة حرارة الغرفة بهذا الشكل. ونخلط المواد مع بعضها البعض بهذا الشكل. وبعد ما اختلطت عندي المواد بهذا الشكل راح اضربهم بالخلاط الكهربائي، لان اي خلاط او اي مضرب يدوي ما راح تنطينا النتيجة اللي نريدها. ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم بهذا الشكل، ونبدأ بالخفق تقريبا الى مدة 5 دقائق حتى تعطينا النتيجة الحلوة اللي نريدها بشكل رغوة هذا الشكل. حتى لو صارت عندي بهذا الشكل مو هذا الشكل المطلوب، بعد راح ابقى اخفق بها الى ان اوصل بها الى الشكل الرغوي. ونستمر بالخفق لمدة 5 دقائق. وبدأت تتخن وياي بهذا الشكل مثل ما تشوفون. ونبقى نستمر بالخفق إلى أن تصير قوامها ثقيل، تخينة يعني. بدأت تتخن ويانا بهذا الشكل، شكلها كريمي. بعد نحتاج إلى خفق بهذا الشكل. وبعد أن أصبحت وياي بهذا الشكل الكريمي أطفي عليها، وشوفوا شلون صارت بهذا الشكل الحلو كأنه آيس كريم بهذا الشكل. هذا القوام الكثيف اللي أريده بهذا الشكل. وهي هاي رغوة الكابتشينو حضرناها وياكم بالمنزل بهذا الشكل الحلو حبيباتي. وبالنسبة إلى طريقة التقديم، نأخذ ملعقة من الخليط اللي سويناه بهذا الشكل. اللي يريد ملعقة، اللي يريد ملعقة أكثر من ملعقة، ملعقة ونص بهذا الشكل. ونضيف عليه الحليب الساخن بهذا الشكل. شوفوا الرغوة شلون ترتفع حلوة بهذا الشكل. ونخلطها شلون امتزج الحليب ويا الرغوة مالتنا مال كابتشينو بهذا الشكل الرائع. يعني ما انفصل الحليب عن الرغوة بهذا الشكل. شكل حلو وطعم جدا جدا طيب رهيب. نسوي وياكم واحد ثاني بهذا الشكل. ناخذ ملعقة من الكابتشينو اللي حضرناه بهذا الشكل، ونضيف عليه الحليب بالشكل هذا.
ونخلطه بالملعقة بهالشكل، ومزجة الرغوة ويا الحليب. شلون الرغوة حلوة بهذا الشكل. وهنا أنا عندي زينته بالحبات الكاكاو بهذا الشكل. اللي يحب يزينه واللي يحب يبقى هيك نفس الشي، يعني طعم طيب ينطي، بس هيك كشكل حلو أرتب. وهذا مثل ما تشوفون وتحبون إن شاء الله تجربونه، وألف عافية. بالنسبة لطريقة الحفظ، إن شاء الله نحفظه يعني بهذا الشكل، بهيجي شغلات محكمة جيدا، ونضعه في الفريزر لمدة أسبوع يبقى ويانا، نحتفظ به لمدة أسبوع بهذا الشكل. يعني نخليه بهاي العلب ونخليه بالثلاجة لمدة أسبوع يبقى ويانا. إن شاء الله الطريقة حلوة وتعجبكم وتجربوها وتقدموها لضيوفكم، وطريقة حلوة وسهلة وبسيطة وطعم كلش طيب ولذيذ. إن شاء الله تعجبكم وتجربوها، وألف عافية وشكرا.